بابا قاعد ضربني. بابا قاعد ضربني. بتضربه ليه؟ بتدفع عليا. وبتدفع عليه ليه؟ عشان خد منه الرموز. وبتاخد منه الرموز ليه؟ عشان بيعلي السجان. وبتعلي الصوت ليه؟ عشان هو ضربني على ودني وانا ما بسمعش كويس. ضربته على ودنه ليه؟ عشان بيشتمني. وبتشتمه ليه؟ بتضربوه ليه؟ بيرخم علينا. بترخم عليهم ليه؟ ما برخمش عليكم. لا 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 يا بابا رد عليا. يا بابا ايه ضربني؟ معلش. وانا كده خدت حقي بمعلش؟ اعمل ايه يعني؟ ما تضربوش تاني يا اياد. اسمع اللي حصل الاول يا بابا. ايه اللي حصل؟ دفع عليا. وبتدفع عليه ليه؟ عشان خد منه الرموز. وبتاخد منه الرموز ليه؟ عشان بيعلي السجان. وبتعلي الصوت ليه؟ عشان هو ضربني على ودني وانا ما بسمعش كويس. ضربته على ودنه ليه؟ عشان بيشتمني. وبتشتمه ليه؟ بتضربوه ليه؟ بيرخم عليا. لا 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 يا بابا رد عليا. يا بابا بابا يا بابا بابا ايه ضربني؟ شوف